وكأن الجمال لم يعرف طريقاً إلا إليها. شعور من ينتمي لها كظل لا يغيب أينما اتجه، تتمادى في البهاء والقلب من ضيائها يتبعثر. التفاصيل التي قد لا تلقي لها بالا هنا ستكون مهووساً بها. بعض الجمال تحكيه تفاصيل المكان، إنها مدينة الحواف، كل مكان بها حاد بطريقته. جازفت واقتربت فأدركت أن أشياء كثيرة قد فاتتني. بروح طفلة من فرط ابتسامتها تلفت القلب، هادئة في أكثر الأوقات ضجيجة، إنها لا تهوى التلطخ بالفوضى، حقيقية شفافة وتفخر لأنها كانت دائما هي. لا تخذل، لا تلوي ذراع أحد، إنها ملاذ آمن وطمأنينة على هيئة مكان. السكينة عند النظر إليها تجعل الفوضى التي بداخلك تستقر. إن استطعت ألا يسبقك أحد إلى الحسيمة، لا تتأخر في ذلك أبدا، لا تدخر جهدا ولا تنتظر أحدا، فالسابقون السابقون وحدهم المقربون.